Ça fait 2 minutes. كنا في 2 دقايق، 2 دقايق. انا ما كوبيناش la vidéo، خليناها كيما راهي. Ça veut dire تقدر ت calculer exactement compta ديالك شحال. ها البطاطا ما تليناها ما والو، خلطة كبيرة مع صغيرة، راهو حبات كبار. Exprès جبنا حبات كبار باش نشوفوا la capacité exacte تاع الموتور، شحال يستحمل وشحال يقدر exactement. انا داخلين في 2 minutes 40 secondes، انا في 3 minutes دوكا. Voilà. الله يبارك. حبة على حبة، حبة على حبة، كبيرة صغيرة تنقيها لك exact. À part هادو ما ليهم هنايا يروحوا بالموس، ما باقي. Voilà خويا، 3 minutes compteur، شفتوا بعينيكم الكواجه. ما قدرتش نزيد parce que كبيرة بطاطا بزاف، alors ما ترفدليش compteur 20، mais compteur réellement كيما نهضروا، كيما درنا كيما. بارك الله فيكم خوتي، مزيد من المعلومات اتصلوا بنا، والحمد لله، ما شاء الله ولا حول ولا قوة إلا بالله. بارك الله فيكم والسلام عليكم.